What time is it now? كم الساعة الآن؟ كم الساعة الآن؟ It is 5 o'clock in the evening now. الساعة الآن 5 مساء. الساعة الآن 5 مساء. Are you busy right now? هل أنت مشغول الآن؟ هل أنت مشغول الآن؟ I am free and have no work. أنا حر وليس عندي عمل. أنا حر وليس عندي عمل. When will we meet tomorrow? متى نلتقي غدا؟ متى نلتقي غدا؟ We will meet after Asr prayer. نلتقي بعد صلاة العصر. نلتقي بعد صلاة العصر. Don't come late for the appointment. لا تأتي متأخرا عن الموعد. لا تأتي متأخرا عن الموعد. And I will arrive on the specified time. سأصل في الوقت المحدد. سأصل في الوقت المحدد. Wait for me for 5 minutes only. انتظرني 5 دقائق فقط. انتظرني 5 دقائق فقط. Time is very precious. الوقت ثمين جدا. الوقت ثمين جدا.